يا عمر المختار أنت وحيد، قطعت بك السبل عن بقية البلد وعزلت عن بقية العالم. في عصبة الأمم يرفضون الكلام، وإذا تكلموا يرفضون السماع، لا أحد يهتم. هذه المعركة لا نحاربها في عصبة الأمم، هذه المعركة نحاربها هنا على هذه الأرض. عمر لن تقوى على هذه الحرب، دمك إزاء فولاذهم. لكل امرئ يومان، يومه هو ويوم أولاده.